السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنت لما تصلي أنت تتصل مع الله سبحانه وتعالى، فالصلاة هي صلة مع الله سبحانه وتعالى، هي علاقة وتواصل مع أرحم الراحمين، مع خالق الخلق سبحانه. أنت لما تصلي أنت أصلا تقف بين يدي الله سبحانه وتعالى. لما تقول الحمد لله رب العالمين كما جاء في الحديث، يقول الله سبحانه وتعالى حمدني عبدي. شوف، انظر إلى التواصل مع الله سبحانه وتعالى. أنت تقول والله سبحانه وتعالى يرد عليك، وتقول الرحمن الرحيم، يقول الله سبحانه وتعالى أثنى علي عبدي. تقول مالك يوم الدين، يقول الله سبحانه وتعالى مجدني عبدي. تقول إياك نعبد وإياك نستعين، يقول الله سبحانه وتعالى هذا لعبدي ولعبدي ما سأل. لمن تضع جبهتك على الأرض، لمن تسجد لله سبحانه وتعالى، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم أنت أقرب ما تكون من الله سبحانه وتعالى، فتسأل الله ما تشاء. هذه حقيقة الصلة مع الله سبحانه وتعالى، هذه حقيقة التواصل مع الله سبحانه وتعالى، أنك تكون قريب منه، تسأله ما تريد، تسأله ما تحتاج، لأنك ضعيف، تحتاج إلى قدرة ملك الملوك سبحانه، تحتاج إلى أن يرزقك، وأن يرزقك الصحة والمال والأولاد، وتحتاج أن يعطيك الله سبحانه وتعالى من العلم ومن القوة. تخيل أنك في مدينة، وفي هذه المدينة في ملك، الناس يروحوا عند الملك، والملك يسألهم ماذا يريدون، وكل يوم هم يروحوا عنده ويقولوا له إحنا نحتاج الشيء الفلاني وإحنا نبغى الشيء الفلاني. إلا فئة من الناس ما يدخلون على الملك ولا يفيدون على الملك، وهؤلاء كل يوم يروحوا عند الملك ويسألون الملك ما يريدون ويعطيهم الملك. تخيل أنك من هذه الفئة اللي ما تدخل على الملك، الملك الذي يملك الملك، الذي يملك المال في هذه المدينة. تحس أنك ناقص، يعني تقول أنا ما تشرفت أني أدخل على الملك، والناس متشرفة بأن تدخل على الملك وتسأل الملك حوائجها. ولله المثل الأعلى، هناك من تشرف بالوقوف بين يدي ملك الملوك سبحانه، خالق الخلق سبحانه، كل ما سواه مخلوق، وهو الخالق سبحانه الذي يملك خزائن السماوات والأرض. وهناك من حرم من هذه الصلة ومن هذه العلاقة ومن هذا الشرف العظيم مع الله سبحانه وتعالى. وقال الله سبحانه وتعالى هذا في كتابه، أن هناك من حرم هذه العلاقة وهناك من حرم هذه الصلة مع الله سبحانه وتعالى. يقول الله سبحانه وتعالى ألم ترى أن الله يسجد له من في السماوات، من في السماوات الملائكة يسجدون لله سبحانه وتعالى. ألم ترى أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض، والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب، كلهم يسجدون لله، كلهم يعبدون الله سبحانه وتعالى. ثم يقول الله سبحانه وتعالى وكثير من الناس، لم يقل والناس، لأن للأسف كثير من الناس حرم هذه الصلة وحرم هذه العلاقة العظيمة مع الله سبحانه وتعالى. فكثير من الناس يسجدون لله سبحانه وتعالى، تشرفوا بالسجود والصلاة لله سبحانه وتعالى، وكثير حق عليه العذاب لأنهم حرموا هذه الصلة، لأنهم تكبروا، لأنهم غفلوا عن هذه العلاقة العظيمة مع الله سبحانه وتعالى. هذه العلاقة العظيمة فطن لها الأنبياء، فطن لها الصالحون على مر الزمن. يقول الله سبحانه وتعالى عن زكريا فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب. يقول الله سبحانه وتعالى عن عيسى وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا. يقول الله سبحانه وتعالى عن شعيب قالوا يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا. ويقول الله سبحانه وتعالى عن موسى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. ويقول الله سبحانه وتعالى عن إبراهيم رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ويقول الله سبحانه وتعالى عن إسماعيل واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر أهله بالصلاة. ويقول الله سبحانه وتعالى عن مريم يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. ويقول الله سبحانه وتعالى عن نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وأمر أهلك بالصلاة والصبر عليه. فهذا شرف تشرف به الصالحون وتشرف به الأنبياء أن يقفوا بين يدي الله سبحانه وتعالى وأن يصلوا لله سبحانه وتعالى. فلذلك نحن بإذن الله على هذا الدرب ونحن على هذا الطريق أن نتشرف بالصلة والتواصل مع الله سبحانه وتعالى، وأن نسأل الله سبحانه وتعالى في صلاتنا وفي سجودنا. من عظم هذه الصلاة ومن شرف هذه الصلاة أن الله سبحانه وتعالى لم يرسل جبريل إلى النبي صلى الله عليه وسلم ويفرضها عليه، بل عرج بالنبي صلى الله عليه وسلم إلى السماء وفرضها عليه سبحانه.
هذه الصلاة من عظمها أنها لا تسقط عليك إلا في حالتين. واجب عليك دائما 5 مرات في اليوم، 5 مرات تتشرف بالوقوف بين يدي الله سبحانه وتعالى. إذا أردت أن تكثر فالباب مفتوح بالنوافل بصلاة الليل، لكن 5 مرات هذه الواجبة عليك ومفروضة عليك، لا تسقط عنك إلا في الموت أو الجنون. غير موت وغير جنون لا تسقط عليك أبدا. فلو أنت بعقلك وحي، حتى لو كنت مريض، حتى لو كنت تعبان، واجب عليك، لأنك تتصل مع الله سبحانه وتعالى في السراء وفي الضراء. فإذا كنت تتصل مع الله سبحانه وتعالى في السراء فهو سبحانه الذي يديم عليك النعمة، وهو سبحانه الذي يزيد عليك النعمة. وإذا تتصل مع الله سبحانه وتعالى في الضراء فالله سبحانه وتعالى هو القادر على أن يشفيك، وهو القادر على أن يفك ما بك من كرب، وهو القادر على أن يحميك. فالذي لا يصلي ولا يستطيع أن يصلي وهو قائم يصلي وهو قاعد، واللي ما يقدر يصلي وهو قاعد يصلي وهو مسدوح، صح ولا؟ يصلي ويحرك يده، ما يقدر يحرك يده يحرك عينه، ما يقدر يحرك عينه يحرك يعني بقلبه وبعقله. حتى في أحنك الظروف، حتى في أشد الأحوال، مظنة الموت ومظنة الخوف في الحرب والقتال، لازم نصلي، ولازم ما نغفل عن هذه الصلة مع الله سبحانه وتعالى، لأن الله سبحانه وتعالى هو الذي يحمينا وهو الذي ينصرنا في هذا الموطن. يقول الله سبحانه وتعالى عن حالة الحرب والقتال: وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأتي طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم. هذا في حالة الحرب. فكيف إذا كنا في حالة السراء وما في حرب ولا حاجة؟ فوقتها طبعا لازم نصلي ولازم نتواصل مع الله سبحانه وتعالى، لأن المحروم من حرم هذه الصلة ومن حرم هذه العلاقة مع الله سبحانه وتعالى. والذي رزق هذه العلاقة والذي رزق الوقوف بين يدي الله سبحانه وتعالى على الأقل 5 مرات في اليوم، هذا من له الشرف العظيم، وهذا هو الفائز بإذن الواحد الأحد. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يقربنا إليه، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يشرفنا دائما بالوقوف بين يديه، وألا يحرمنا هذه النعمة، وأن يثبتنا على دينه. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا لذة النظر إلى وجهه في الجنة. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.